تشهد مدينة الإسكندرية غداً انعقاد مؤتمر دول حوض البحر المتوسط للبترول والغاز في دورته الثامنة تحت شعار الاستفادة من إمكانيات البحر المتوسط من البترول والغاز، تحت رعاية المهندس طارق الملا وزير البترول، وبحضور قيادات ورؤساء شركات قطاع البترول. بدأ انعقاد مؤتمر دول حوض البحر المتوسط للبترول والغاز منذ عام 1993 بمدينة رافينا الإيطالية للحوار بين الدول المنتجة والمستهلكة بهدف دعم وتنمية مجالات التعاون المشترك بينهما من أجل التوصل إلى استراتيجيات من شأنها مواجهة التحديات الكبيرة التي تواجه صناعة البترول والغاز العالمية. وتم الاتفاق على عقده سنويا بالتبادل بين مدينتي رافينا الإيطالية والإسكندرية منذ إبريل عام 2000. ويسهم المؤتمر بإيجابية في دعم علاقات التعاون الاقتصادي، ويعد فرصة جيدة تتاح كل عام لتبادل الآراء وتقديم الدراسات الفنية والاقتصادية المتخصصة في العديد من مجالات صناعة البترول والغاز.